مرحبا واهلا وسهلا بالجميع، ان شاء الله تكون كل اموركم تمام. بعرف طولت عليكم شوي بالفيديوهات، صار لي اسبوعين مش منزل، بس اول ما وصلت على دبي انشغلت. صار لي 6 اشهر غايب عن دبي وعن البيت، كنت غايب عن سيارة الدريفت الار سي اف الفي 8 القديمة، فكان بدي شغل كثير. بس رح افرجيكم بشو كنت مشغول الفترة هاي، بس مش بهاي الحلقة. حلقتنا اليوم عن سيارتين سويتهم بالأردن قبل ما أسافر، سيارتين كتير حلوين صراحة. واحدة فيهم كتير من السيارات اللي بحبها، عشان واحدة فيهم من السيارات اللي بالأول مرة بعمل فيهم دريفت، فإن شاء الله تعجبكم الحلقة. هاي السيارة من جوا صراحة كتير حلوة ما شاء الله. يعني لو عندي بوز نمر أو 30 حتى الكار سيت هيك بجيبه. مش كتير هورس باور عالي، بس عجبتني هي كتير متكتكة مرتبة، مش كتير معجوقة. حتى البطانات مبينين لسه كأنهم جداد. العدادات اللي جوا هاي تبعونا مش تبعون اي 30 الأصليين، مغيرين فيهم شيء، لذيذين. بس لونه هذا مش موجود. كتير مهتم صاحبها بالديتيلز، تفاصيل كتير. طبعا الموتور هذا ام 50، بس بدل 2500 بغيروا الكرانك تبعه. هاي معمولة عن سايد دبوري، بغيروا الكرانك تبعها، بيحطوا تبع 28 وبيحطوا بيستنز اكبر شوي. يعني كل شيء او ام ستوك، بس شوي متغير من جوا يعني. فنسبيا حلو الهورس باور بتجيبه هيك شيء. حتى الاكزوست توين تيب هدول ماجنا فلو، تخيل احلى شيء على اي 30. اول شغله بتشيك عليها قبل ما نبلش اي عيار هو ضغط التسخين. بتشيك قراءته تبعيه، بعدين بنبلش عيار. خلصنا هلا السيارة على بنزين عادي بدون ميثانول كيت. أول شيء بدون ميثانول اللي هو جابت 409، مع ميثانول كيت جابت 456 458. هلا بنفضل بنزين، نحط الاثانول ونفتح شوي كمان، ممكن نوصلها 500 يمكن. لو بدي اعمل بوز نمر او اي 30، هاي هي بتكون بوز نمر المثالية. ناعمة مش معجوقة، 400 450 حصان للشارع، كثير ممتاز صراحة وبكفي وزيادة، وكثير مرتبه وكثير متكتكه من جوا. هاي واحدة من بوز نمر صراحة كثير حبيتهم، أول مرة بشوفها أنا بعمان، بس ما شاء الله كثير حلوة. ميثانول كيت هذا بنعبيه 50% ميثانول 50% مي مقطرة، بصير يفوت ميثانول شوي على الموتور. هلا فرجيكم وين عشان يبرد شوي، تاخذ شوي اجنيشن زيادة وبوست أعلى. يعني زاد 50 حصان بس من ميثانول كيت هذا، بدون ميثانول 409 مع ميثانول 452. شايفين هذا البربيش من هون، رح افرجيكم وين بودي. بيجي قبل الكبك، فبيفوت من هون على الموتور ميثانول مع مي مقطرة. فمثل ما شفتوا هلا خلصت السيارة، جابت أكثر شيء 508 و680 و670 تورك. طلعوا قديش فرقت مع الأثانول. في مجال نطلع كمان، بس عشان الانتيك تبعها بلاستيك، ثلاجة بلاستيك، فبعد واحد واثنين شوي خطر، يعني مش كثير سيف، وصاحبها ما بده أكثر من هيك. وأنا صراحة محلي محله على هيك سيارة حتى 500 بزيادة عليها. يعني هاي الشغل بس تمشي فيها بالشارع رواق على الهدف، يعني ما شاء الله حلوة. برجع بحكي ما شاء الله من أحلى البوز نمر بشوفها بالأردن. هاي بوز نمر بس تمشي بالشارع بتطلع عليها، ملفتة كتير أكثر من وحدة موطاية وعجقة ومليون قصة.
دائما سعيد دبوري ما شاء الله بجيب سيارات كثير حلوه. سعيد من النوع اللي بحب يتكتك السيارات كثير ديتيل، بحب التفاصيل الصغيره، كل شيء لازم يكون 100%. فمثل ما شفتوا شغل السياره ما شاء الله كثير حلو، يعني هذا كله شغل سعيد دبوري الصراحه. السياره الثانيه هلا اللي بعدها هي سيارة عمر كخن الجديدة E92. هلا حشرح لكم عنها شوي بالداينو، لسه جديد انعملت، لسه ولا مرة شارك فيها كمان. ما شاء الله كثير حلوة من جوا، شغلها كثير مرتب. هاي انشغلت عن سعيد دبوري. بس حالك قاعد بالطيارة هون. هدول طبعا كل الكبسات، كبسات الانتلا، كبسات البوست، دواو، نايتروس، لسه ما ركب نايتروس. وعنده هون البوست، عنده تقريبا 11 ستيج بوست كل شوي بيطلع. طبعا اللينك اكستريم. ما شاء الله السيارة شغلها كثير حلو من جوا ومن برا. طولت شوي السيارة بس كثير حلو. هلا حشرح لكم عن الموتور كمان شوي. السيارة من جوا هذا الموتور تبعها، موتور اكيد كل واحد بيعرفه، موتور الام 52 اللي هو بيجي فانوس. هاي 2.8 على بيستن سي بي ذرعان كاريلو، كم شفتات شرك، انتيك طبعا معدل، وانجكترات انجكتر دايناميك 1700. كل شيء ممكن تتخيلوا عن الموتور عليها. تي على الويست جيت، جي تي اكس 3584 نفس اللي على اللكسس ونفس اللي على السيلفيا. وهيدرز تفصيل من عند اسعد مش كثير مبين. فتحنا هلا 1.7 1.8 سيارة عمر بس صارت تقطع. فسعيد عم بيعمل كابينج للبوجي اللي هي بيصغر الفتحة هون. هي قبل كانت 70، هلا بنعملها 40 او 50، نشوف الشعلة بتصير اقوى المفروض تروح التقطيع. ما شاء الله السيارة كثير طلعت هورس باور حلو. من اول رن عملت 722 700 على 1.3، هلا وصلنا 918 على 2 بار تقريبا. عم نحاول نفتح كمان شوي بس هو هذا الليمت او هيك الحد الاقصى تبع التيربو الجي تي اكس 3584. شطبها وساوي لي انتي لاك. فخلصت حلقتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. انا متاكد اي واحد بيحب البي ام بشكل عام رح يكون انبسط كثير على الحلقه هاي، عشان السيارتين كثير صراحه مميزين، كثير فيهم شغلات حلوه. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه. ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب، واذا عندكم اي سؤال بالكومنت حطوه. والحلقه الجاي كمان رح تكون شيء كثير مميز. السياره كل حد بيعرفها من ايام الطفوله صراحه، هي ايفو بس ايفو غريبه. فنشوفكم الحلقه الجايه.